اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تذلنا بعده. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه. اللهم إن حافظ عبد الرحمن مكي في ذمتك وحبل جوارك. اللهم إن حافظ عبد الرحمن في ذمتك وحبل جوارك فقه من فتنة القبر وعذاب النار. وأنت أهل الوفاء والحق جئنا شفعاء فاغفر له وارحمه. اللهم جئنا شفعاء فاغفر له وارحمه. اللهم جئنا شفعاء فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنه عبدك وابن عبدك وابن أمتك كان يشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وكان يشهد أن محمدا عبدك ورسولك أصبح فقيرا إلى رحمتك. اللهم حافظ عبد الرحمن أصبح فقيرا إلى رحمتك. اللهم أصبح فقيرا إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه. إن كان محسنا فزد في حسناته. اللهم زد في حسناته. اللهم زد في حسناته. وإن كان مخطئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنه. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنه. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنه. اللهم أنت خلقته وأنت هديته إلى الإسلام وأنت قبضت روحه وأنت أعلم بسره وعلانيته. جئنا شفعاء فشفعنا فيه. اللهم جئنا شفعاء فشفعنا فيه. اللهم جئنا شفعاء فشفعنا فيه. اللهم أدخله الجنة الفردوس وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم نور قبره. اللهم وسع قبره. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة.
اللهم ألحق بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين.